سرني ويسعدني أن أعرض عليكم عدد من قصائدي. وقبل ما أعرض القصائد عليكم إليكم هذه الأبيات تحية لكم. باسم رب البيت ندخل الاحتفال، والتحية في مواجب الحضور، والسلام أول مبادئ ما يقال، واجب الشاعر شعوره في البشور، ليلة الثالث عشر في ذا الهلال في ربوع الخور جال الشعر دور. ليلة الثالث عشر في ذا الهلال في ربوع الخور جال الشعر دور، صار للشعر النبط فيها مجال، فك باب كان من قبل محكور، فكرة يشفق عليها كل بال، أعلنت فيها الكوامن بالحضور. فكرة يشفق عليها كل بال، أعلنت فيها الكوامن بالظهور، منكم الدعوة ومنا الامتثال، بالقبول وبالسعادة والسرور، للنشيد وللجواب وللسؤال، حاضرين وكل زور فيه شور. وين حفاظ النشيد من الزوال؟ احفظوه سجلوه من الصدور. وين كتاب الجرائد والمجال؟ ما نريد الشعر ياتيها الفتور. حرروا حرروا فكر الأديب من العقال، بالمدينة والقرايا والبرور. وانت يا الشاعر توقع الاعتدال، واجتنب درب المزالق والغرور. عاذنا الله من مداخيل الضلال، بالهداية من البداية للنشور. جلشان اللي تبدى بالكمال، ما حمانا جلشانه من القصور. ختمها مني سلامي للرجال، والتحية للأناثي والذكور اللي طبعا يشاهدوا. أقول بديت الكلام وللكلام أبواب، إذا صك باب ما تغلق باب، وأنا أختار في الأمثال لعل خيرتي إذا وفقت ياتي الكلام صواب. صوابني جن منطقة كلمة الخطأ، إذا سمع ما قالوا كلام كذاب، كلام على درب القداية حرز الرضا، وكلام على غير الصواب يعاب. أرى الشعر ميزانه على قد وازنه، ولا صار باب ما وراه جواب. وأنا مقصدي بيبان الأفكار لأنها مخازن حروف وللحروف عراب، أفكار تدور ودور الأفكار يقتضي، فهي من يصرفها فصيح خطاب. فالأفكار غبات على من يخوضها، ولا به طريق ما عليه مطاب. فالأفكار غبات على من يخوضها، ولا به طريق ما عليه مطاب. لقيت الرجال أصناف يجاهل بهم، كثيرة وللصنف الكثير حساب. مقاسيم بين الناس في الطيب والرداء، عطايا من الخالق وحكم كتاب. الأنساب ما ترفع من الناس هافي، أرى النذل نذل اللي وراه أنساب. يقولون ذا حده على الطيب خاله، فكم واحد خاله كريم وخاب. ويقولون ذا حده على الجود ماله، فكم واحد ماله كثير وساب. هنا سأعرض عليكم قصيدة أرسلها علي الشاعر الكبير محمد بن راشد بن مهنا النعيمي، وهو غني عن التعريف كلكم تعرفونه. سأورد القصيدة لكم الآن. يقول محمد بن راشد: قز النوم من عيني وعيني تعودها، عباير حر الملايل كمودها، تعلها نوب ونوب تملها، ونوب تفيض دمعها في خدودها. وإلا قلت أنا يا عين كفي عن البكاء، من خوف يشمت عليها حسودها، قالت همومي ملها قاص يلحشا، ودقات قلبي كل نو يقودها. مريضة جروح عومست عارف الدواء، تبرأ ويبقى في فوادي الهودها. الهود انكما رسم على جال عيله، مدهولة الرسم الرشا في حيودها. دعني يبيح ما كنيته وما بقى، واجيب من هش العباير حشودها. ولا تنهر العين الذي طال وجدها، صبور وصرف البين بيح سدودها. أنا من دفن صبره
وحبه وعزوته بين النصايب في ملاجيل حودها. أبكيها لي وأبكي مقاديم لابتي، ما أبكيها واللي تو زمة نهودها. أبكي بني عمن إذا جيت دارها، ولا شفتها قفر من اللي يرودها، ولا عاد منها باقي نكون ذكرها، وفي ذمة التاريخ باقي وجودها. دارني ليش أحس السحاب ونصيتها، أغناك من سيل السحايب عدودها. عدود تزف الجم الحياض وردها، تنصى وعطران الشوارب ورودها. منازل كانت بها الظل والذرى، وتزبن اللي وازن في حدودها. ومجالس مفتوح تنكل حزة، مرتبة خطلان ليدي وعودها. إلى ذكرت أيام عصر عرفتها، واذكر وصايفها ليالي سعودها. تشبه من الخفرات شقرا وسيمة، منهوبة السرجوف كالغصن عودها. لها من بنات البدو حقو ومنحر وردفن إلى قامت تلزه جعودها. وعينين بالعينين ما شفت مثلها، سوى عين الأدمي في غضاها وسودها. عشيرها حجيرها من رجالها، فخور إلى عد الثنا في جدودها. قلت اسمعي يا عين يا سبة البلاء، تبغين دنيا مرمسات عهودها، وتبكين دار مفرق البين شملها، وتبغين من سود الليالي تعودها. ولا ظن رسم خطها البين يمحي، ولا هقوتي بقعة نساء حقودها. الأجواد من بقعة على الغبن دنقوا، تشوف الهوان وغبنها في كبودها. انصالحوا بقعة إليه هزيعة، وانحاربوها حاربتهم جنودها. وانكظموا الأنفس على حالة الشقاء، بقعة على الطيب ثقال مقيودها. فلا تحسبي يا عين بقعة تبدلت عوبة، وهسات الردمات كودها. تناسوا الزلات الأعداء وسامحوا، وبقعة على الأجواد تنفض عمودها. يا عزوتي هات القلم هات سلوتي، إلى تاهت الأريا وكلت جهودها. واكتب على القرطاس بالحبر والقلم مثايل تشد اللوالي وعقودها. لابن علي ريف المواجي في الأقبل، انحل المسا ولا تحرى هجودها. عنوي ومقصودي ذر الجار حامد عزيز قو، ومن طلايع فهودها بابيت شرهين في حومة الوغى، إلى ثارة الهيجة وشب وقودها. يا ما شعوا من هجم تنشم خذرة، جلال مثانيها أكبر ديودها. فوعيس قوم الندهم ما يضدهم، إلى جرد وسلاتها من غمودها. يا بن علي ما بي من الوقت عازة، ولا حاتي الدنيا رداها وجودها. وانضدني خصم فنا لي قبيلة، ما هقوتي مثلي يعين ندودها. قبيلتن في الجار والضيف والخوي، نباهاين ومسني وفاخر بزودها. لا شك بعين من الوجد بيحت عباين حر الملايل كمودها. هذه قصيدة محمد بن راشد، لا تريدون أجيب ردي عليها؟ عفى الله عن نفس تردى صمودها، على الصبر لجل أن المشاكل تذودها. بحث سدها جور الليالي وحدها، على هضب تنصلف صعيب صعودها. طويلة مذب عسر ما يذبها، سوى اللي شكا ضيم الليالي وكودها. حداها الردى والهون والقل والعدى، على كود طلعتها تعرض سنودها. لجا في حجة الهضبة ولا فادها الرجا، غزوها العدا في راس عالي رجودها. قزا واعتزى من شاف طلاب تلجزا، لشك العوادي ثربت به زنودها. وانا المبتلي بافكار هم من تردني، عن النوم وطوال الليالي شهودها. اصارع هموم من تجلب الضيم والاسى، على النفس لقامت تخالف وفودها. سواري هواجيس الضماير تزورني، لما ساعدت سود الليالي رقودها. أوقض بها جفن جفن نوم كنبة، ذرور من الشبه زايد سهودها. وأنا كل ما طالت عن الشعر سجتي، تحاسنت من قول المثايل صدودها. تلقيت ما يبعث قرايز ضمائري، وترجعت من زين المثايل شرودها. وتوقعت قبل أقول لا أقول كلمتي، علشان ما يأتي الغلط في بنودها. أهزل مثل خوف العجل يرث الخجل، قليل الزلل يفسد جميل معدودها. وداري عليها قبل يدراب عيبها، علشان يثبت للفطاح الخلودها. لها الشوق من خاف الضماير يهزني، كما هزت النكبة غرانيق رودها. غرانيق رود اللين انهزها الهوى، برز للهبايب واعترض صلف نودها. وإذا زاد تفكيري على كورة الحشا، تفجر كنان كان يضمن ركودها. تجنبت ما يحتل كيفي وكفني عن الحجة اللي ما نوينا جحودها. أنا كيف بجحد من وجوده يحجني، وأنا حل من صعب البيوت معقودها.
هلا ما همل وانبل من رايح الحياة شجر الأرض واللي تمته فيه فنودها وعدد ما يسير وما يطير وتحركت عواصيف صيف وما تلاحت رعودها وعدد ما بدا نجمن وما شيف بالدجا وعدد ما حوت كل البشر من قودها وعدد من وطى في الأرض بالحزم والوطى وعدد ما غطى عج الزباير نفودها وعداد البشر منا إلى ساعة الحشر والأموات واللي عادها في مهودها ترى حيب قلب صادق ما يغشها بشوشلها يقدر معاني ردودها تماثيل من مبدأ قصيده يثيرني كما قال ينظم من لآلي عقودها مضال هزيد من 30 حجة يقطف من أزهار الحدايق ورودها نشا في كنف كسابة المجد والعلا جميل المعاني بالمعالي يسودها ربا في ربع المجد من باد يصبى حوا من جميلات الخصال محمودها سلالة حماة الجار لطام تلعدى على الخيل لبش العرق من جلودها قبيلة نعيم اللي لحان ذكرها تقاسم مفاخرها فخايذ بدودها هل المجد وهل الجود والمدح والثناء صناديد قوم من زودها في هدودها وانا يا محمد ما توزاك صابري ولا همني شقر العذارة وخودها وزاني من أسباب القضاء ما يضيمني مصايب سنين ياكل الناس دودها ليال ترد اللي يبي مكسب الوفاء على الدون وتمضي قواصر قرودها فقدنا بها كسابة المجد والصخاء نوتم البقاء في ذا الليالي شدودها تقافوا هل المعروف والطيب والنقى وبقال الشقى ناس مع قل فودها على اللي مضى ذكرتني يا ابو الراشد وانا عبرتي كني غديت معبودها فلا يكسب العليا سوى طال بالعلا ولا فاد كفن والخلل في عضودها ولا يا من اسباب القضاء كامل الذكاء ولا يطلب الطولات من لا يعودها ولا نام عين دائما تنكر الكراء ولا ارتاح نفسه والمشاكل تذودها وسلامتكم.